مكتوبة زوج تاع الأنشطة. رانا مع الدخول المدرسي والغلاء الفاضح كما يقولوا تاع الأدوات المدرسية. سمحوا لي بزاف لهذا العام غلاء، نكذبش عليكم، انا صوالح اللي عندهم العام اللي فات كاع خليتهم لهم، ما شريناهم لهمش. كيما la trousse، مقلامه كيما نقولوا، كيما اقلام ملونة.